يعني العراقية قامت تنزل بصبيحه؟ 213 ويا الولد العراقية على اسطنبول، مو على صبيحة، على اسطنبول. على اتاتورك. هي صبيحة باسطنبول. باسطنبول، بس هذا الجانب الشرقي وهذاك هذا الاسيوي وهذا الاوروبي. بالضبط، انت هسه على الجانب الاوروبي. على 433 434 ويا الولد. ادخل. ما قليله. لا مقطوع، دير بالك. البارحة كانت يمكن 100 وشي. قليلات. اي البارحة قليلات. اليوم 130. يوم 10:30 بالضبط راح تطير؟ اخويا 10:30 بالضبط؟ ما صورت؟ صورت؟ تروح. اشحن؟ اشحن حطيت له ليبل؟ ايه. يقول لك اللي بده يطلع على 215 لو بيطلع. هات الجنطة انقلبت، هذا بقلبه. فيزا عندك؟ ها اي موجودة. وانا احب الجامع. بالنص. ما عندنا قدام. طويلة؟ دوقف يا معود. خلي يمي يمي. ونيس انا. دقيقة بس مال الجنطة ترى ما اعطيتني. هذا مو هذا. يلا يلا. مو هذا مصطفى، لا تخافوني مصطفى. يلا. مصطفى القيسي. نعم. شكرا جزيلا. تعبنا. اوقف يا معود. التذكرة شوي صغيرة مال دبي اكبر. شوف الشفط اللي بيها. سادي هاي الصالة مال التدخين. منو قال لك؟ دقود عمي. ممنوع التصوير. انا مطار دبي صورت بالصالة مال التدخين والله. استادي وهذا اقدم لكم مطار بغداد الدولي، مطار عاوي الله وكيلكم، يختلف عن باقي المطارات كلها. استاديو على مطار بغداد. 4 5. الو والله محيي. لا ايش تريد سمير؟ لا ما يرجع. شنو انت؟ ما ترجع. هسه شوف. ما يرجع. ما يرجع للباوع. يلا بابا جرها جرها جرها. ربك يرجع. هسه احنا نشوف، بس نجرب ليش الجهة رقم المي. 4 هسه راح 4 5. شنو؟ 43. عادي عادي. اهم. دوس دوس هاي. اكل. اصبر اصبر. ادم. اصبر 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 اصبر. ما ترجع. 6 3 4 3. اوقف بس اوقف. لا يا هذا ما ترجع، انا اقول لك ما ترجع. لا ليش 500 رجع ذيك الساعة؟ وقع. اي مكتوب بطل وانا بطل. بس ما يرجع. اخوي شنو صار؟ هاي واحد كان ما ترجع. ما ترجع. مطار بغداد الدولي، وهذا مطار بغداد. يعني قالونا بقلب 10,000 دينار. الله يرضى محمد 10,000 نقلوني من ساحة عباس بن فناس المطار اللي جواب 10,000 غير بلاش. كل مطارات العالم بلاش والله العظيم، من مطار الامارات مطار دبي، يعني حوالي تبعد من الكرادة لحد جامع النداء بالسيارة بلاش، ما حد قال فلوس ولا ابد. بس هنا مطار بغداد كله يدورون درب المالات ودرب الفلوس. يلا يبقت على هاي تكبر وتنساها 10 هسه، ومن نرجع 10 20. ايش طلعت هاي؟ ما تقول لي عمو والله بكل مطارات العالم.